فمنه منقول كفضل وأسد وذو ارتجال كسعد وأذى وجملة وما بمسجد ركبا ذائن بغير ويه تم أعربا وشعر في الأعلام ذو الإضافة كعبد شمس وأبي قحافة ووضعوا لبعض الأجناس علم كعلم الأشخاص لفظا وهو عم ذكاء عرياط للعقرب وهكذا ثعلة للثعلب ومثله برة للمبرة كذا فجري عالم للفجرة بذل مفرد مذكر أشر بذي وذي تيتا على الأنثى اقتصر وذني تاني للمثنى المرتفع وفي سواه ذينتين اذكر تطيع وبأولى أشر لجمع مطلقة والمد أولى ولد البعد انطقا بالكاف حرفا دون لام أو Di sana katanya ada air terjun. Nanti insya Allah kita ke sana, kita explore nanti. Oke, yang belum subscribe segera subscribe karena subscribe-mu sedekahmu, gas. Yo. وقرن وعدن ولحق وشدق من وهيلة ووشق واسما أتى وكنية ولقبا وأخيرا ذائل سواه صاحبا Oh, ngeri cah. Tak kira فأضف حتما ora waduh. أتبيع الذي رادف ومنه منقول كفضل وأسد وذو ارتجال كسعد وأذى Oh, kuwi wis ketok. Dhuwur, mantap. Apa berarti motornya kayak gini? ذائن بغير ويه تم أعربا وشعر في الأعلام ذو الإضافة كعبد شمس وأبي قحافة ووضعوا لبعض الأجناس Explore air terjun budak. الأشخاص لفظا وهو عم ذكاء عرياط للعقرب Kayak ning ngarep enek Kang Awi karo Kang Yuda. ومثله برة للمبرة كذا فجري عالم للفجرة بذل مفرد مذكر أشر بذي وذي تيتا على الأنثى اقتصر وذني تاني للمثنى المرتفع وفي سواه ذينتين اذكر تطيع
قدمتها ممتنعا Suweju. وبهنا أو هاهنا أشر إلى دان المكان وبه الكفصلا في البعد أو بثم فأو هنا أو بهنالك ضيقا أو هنا وصل الأسماء إلا ذي الأنثى التي والياء إذا ما ثني لا تثبتي Walah montore iso teko kene, Be. Ah, tiwas melaku. Tiwas saya melaku, tibake montore iso teko kene. أولئك الذين نزرا وقعا ومن وما وأل تساوي ما ذكر وهكذا ذو عند طيء شهر وكالتي أيضا لديهم ذات وموضع التي أتى ذوات ومثل ماذا بعد ما استفهام أو من إذا لم تلغى في الكلام أنها يلزم بعد وصل على ضمير لائق مشتملا وجملة أو شبهها الذي وصل به كمن عند الذي بنوه طفل وصفة صريحة صلة أل وكونها بمعرب الأفعال قل أي كما وأعرب اسما لم تضف وصدر وصلها ضمير حدث بعضهم أعراب مطلقا وفي ذا الحفظ أي غير أي يقتفي يستطل وصل وإن لم يستطل فالحذف نزل وأبوا أن يختزل إن صالح البطيل وصل مكمل والحذف عندهم كثير منجلي في عائد متصل إن انتصب بفعل أو وصف كمن نرجو يهب كذاك حذف ما بوصف خفض كأنت قاض بعد أمر من قضاء هذا الذي يروى بما الموصول جر كمر بالذي مررت فهو بر الحرف تعريف أو اللام فقط ونمط عرفت قل فيه النمط وقد تزاد لازما كاللاتي والآن والذين ثم اللاتي وللطيب Ini adalah air terjun Coban. Mbuh ki Coban apa? Pokoke tulisannya air terjun Coban. Tempatnya Suweju. Kalau mau ke sini lewat Dungus, arah Kresek, arah Desa Mbolo, arah Desa Budak, Kecamatan Kari. وقرن وعدن ولحق وشطم وهيلة ووشق واسما أتى وكنية ولقبا وأخيرا ذا إن سواه صحبا وإن يكن
صلة أل وكونها بما